بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. واليوم سنحاول أن نجيب على سؤال في غاية الأهمية، ألا وهو: هل علم العهد الجديد بأن المسيح هو الله؟ في البداية، لو كنت مهتما بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس حتى تأتيك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. يجب أن نبين أولا أكثر من نقطة في غاية الأهمية قبل أن نناقش نصوص يدعي فيها المسيحيون أن العهد الجديد يعلم من خلال هذه النصوص أن المسيح هو الله. أولا، يجب التأكيد على نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن المسيحيون متفقون تقريبا بأن المسيح عليه السلام نفسه من خلال الأقوال المنسوبة له في الأناجيل الأربعة لم يقل إنه الله ولم يطلب العبادة. وقد قلنا هذه النقطة في حلقة سابقة وجئنا بالمراجع التي تقول بذلك. هناك أنواع أخرى من الأقوال مذكورة في الأناجيل الأربعة ومذكورة في العهد الجديد، مثل أقوال الذين عاصروا المسيح عليه السلام وشاهدوا معجزات وأفعاله وسمعوا تعاليمه وأقواله. وقد ذكرنا في حلقة سابقة مجموعة كبيرة جدا من النصوص المنسوبة للمعاصرين للمسيح عليه السلام والمذكورة في الأناجيل الأربعة، والتي تقول إنهم لم يؤمنوا أبدا إنه الله، ولكنهم آمنوا أنه نبي، والبعض شكك أصلا في نبوته. لكن المسيحيين على كل حال يؤمنون أن هناك بعض النصوص في العهد الجديد المنسوبة لبعض المعاصرين للمسيح عليه السلام تقول أن هؤلاء المعاصرون آمنوا بأن المسيح هو الله، وسوف نناقش هذه النصوص في حلقات قادمة فيما بعد. كذلك نجد أن الأناجيل الأربعة تدون آراء كتبة الأناجيل، وكذلك في سائر أسفار العهد الجديد هذه الأسفار تحتوي على رأي وعقيدة كاتبها. لكن يجب التنبيه على نقطة تاريخية نقدية في غاية الأهمية ذكرناها في حلقات سابقة وجئنا بالمراجع التي تدل على ذلك. هذه النقطة هي أن كتبة الأناجيل لم يدعوا أبدا أنهم تلاميذ المسيح، ولم يدعوا أنهم شهود عيان، ولا نجد في هذه الوثائق أي إشارة إلى كاتبها. ونجد الكثير من الأدلة من خلال هذه الأناجيل أن الكاتب ليس تلميذا وليس شاهد عيان، وغالبا من الجيل الثاني أو الثالث من المسيحيين. وذكرنا من قبل أن الجيل الأول من المسيحيين هو الجيل الذي شاهد المسيح عليه السلام وسمع أقواله وتعاليمه، بمعنى أن الجيل الثاني أو الثالث بمقام التابعين أو تابعي التابعين. وكذلك فيما بعد عند الكلام عن رسائل بولس أو الرسائل الكاثوليكية أو العامة الأخرى وسفر رؤيا يوحنا اللاهوتي، سنجد أن الكثير جدا من العلماء يقولون بأن الرسائل العامة أو الكاثوليكية لم يكتبها تلاميذ المسيح عليه السلام، وأن سفر الرؤيا لم يكتبه يوحنا تلميذ المسيح عليه السلام، وأن هناك بعض الرسائل المنسوبة لبولس مشكوك في مدى نسبتها لبولس، وهناك بعض الرسائل المنسوبة لبولس نحن متأكدين أن بولس لم يكتب هذه الرسائل. فبالتالي يجب أخذ كل هذه النقاط في الاعتبار عند التعامل مع نصوص العهد الجديد. في النهاية نصل إلى السؤال التالي: هل علم العهد الجديد بأن المسيح هو الله؟ ولكن يجب التنبيه أن العهد الجديد سواء علم بأن المسيح هو الله أم لم يعلم، فإن هذا لا يعني بأن هذه العقائد التي نجدها في العهد الجديد هي عقائد صحيحة. هناك فرق كبير جدا بين الإقرار بأن العهد الجديد يعلم بعض العقائد، وأن هذه العقائد التي تعلمها العهد الجديد عقائد صحيحة وعقائد حق بالفعل. فسواء علم العهد الجديد ببعض العقائد أو لم يعلم، فإن العهد الجديد في النهاية ليس مربوطا بالمسيح عليه السلام بالطريقة التي نثق بأن التعاليم الموجودة في العهد الجديد ترجع بالفعل للمسيح عليه السلام، بحيث تكون تعاليم وعقائد صحيحة. عند الكلام عن تعليم العهد الجديد سنقوم بتقسيم العهد الجديد إلى قسمين: القسم الأول هو الأناجيل الأربعة، والقسم الثاني هو سائر أسفار أو رسائل أو كتابات العهد الجديد.
سنبدأ أولا بمناقشة النصوص الموجودة في الأناجيل الأربعة. عند البحث في كتابات الأكاديميين الذين يناقشون فكرة تعاليم العهد الجديد، هل علم العهد الجديد بأن المسيح هو الله؟ يقسمون هذه النصوص إلى قسمين رئيسيين: قسم النصوص الرئيسية التي تدل على أن المسيح هو الله، وقسم النصوص الثانوية التي تدل على أن المسيح هو الله. والفرق بين القسمين هو أن القسم الأول يعتبر نصوص واضحة وصريحة، أما القسم الثاني فدلالته على أن المسيح هو الله أقل، وهي دلالة غير مباشرة وتعتمد على الاستنتاج أكثر من وضوح النص. في النهاية نجد أن الأكاديميين يشيرون إلى 9 نصوص فقط هي النصوص الرئيسية الواضحة الصريحة التي تعلم بأن المسيح هو الله. هذه النصوص 9 ليس فيها نصا واحدا على لسان المسيح نفسه، ومنها 3 نصوص فقط في الأناجيل الأربعة، وتحديدا في إنجيل يوحنا. وهذا يعني أن إنجيل متى وإنجيل مرقس وإنجيل لوقا ليس فيها أي نصوص صريحة وواضحة تعلم بأن المسيح هو الله. وقد قرأنا في حلقة سابقة مرجع يقول بنفس الكلام، بأن إنجيل يوحنا هو الإنجيل الذي يعلم حسب اعتقادهم بأن المسيح هو الله، أما الأناجيل الأخرى الإزائية متى ومرقس ولوقا فلا نجد فيها هذا التعليم. اليوم سنناقش النص الأول فقط، أهم نص وأصرح نص في العهد الجديد يعلم بأن المسيح هو الله، النص الموجود في إنجيل يوحنا الإصحاح الأول العدد الأول: في البدء كان الكلمة، وكان الكلمة عند الله، وكان الكلمة الله. وبعد مناقشة هذا النص سنوضح عملية تحريف بشعة قامت بها دار الكتاب المقدس من أجل إثبات أن هذا النص يقول بأن المسيح هو الله. لكن قبل مناقشة هذا النص يجب أن نطرح سؤالا في غاية الأهمية، ألا وهو: هل يكفي أن يقال عن المسيح إنه الله حتى نؤمن إنه الإله الحقيقي المستحق للعبادة؟ هذه نقطة في غاية الأهمية تبين خلل عظيم جدا في الكتاب المقدس، ألا وهو أن الكتاب المقدس يطلق على كثيرين جدا لقب أو مصطلح إله، وهناك نص في غاية الأهمية تسبب في وجود خلاف بين المسيحيين: هل يتحدث هذا النص عن الله الإله الحقيقي المستحق للعبادة، أم أن النص يتحدث عن الشيطان والنص يقول الله؟ يجب علينا أولا أن نبين بعض النقاط اللغوية الهامة. لفظ الجلالة الله في اعتقاد المسلمين هو اسم علم دال على ذات الله تبارك وتعالى لا يسمى به غيره، فبالتالي لا نجد أبدا في القرآن الكريم أن لفظ الجلالة الله عز وجل يستخدم إلا للدلالة على الله عز وجل الخالق الإله الحقيقي المستحق للعبادة. أما في الكتاب المقدس فإن الألفاظ المستخدمة للإشارة لذات الله الإله الحقيقي المستحق للعبادة يتم استخدامها للإشارة لآخرين ليسوا آلهة حقيقيين وليسوا مستحقين للعبادة. فهذه هي الإشكالية الكبرى والعظمى في الكتاب المقدس. نجد عند اليهود في العهد القديم العبري 3 كلمات عبرية يتم استخدامها للإشارة إلى الإله المستحق للعبادة. هذه الكلمات هي يهوه وإلوهيم وإيل. كل هذه الكلمات تقريبا يتم ترجمتها إلى لفظة ثيوس اليونانية، لكن هناك إشكالية في غاية الأهمية، ألا وهي أن اللفظة العبرية إلوهيم، والتي عادة ما يتم ترجمتها إلى لفظ الجلالة الله في الترجمات العربية، تم استخدامها مع أشخاص آخرين ليسوا آلهة حقيقية مستحقة للعبادة. أما اسم يهوه فهو الاسم العبري الوحيد الذي يتم استخدامه فقط للإشارة إلى ذات الله المستحق للعبادة. أما كلمة إلوهيم كما قلنا فإنه يستخدم في الكتاب المقدس للإشارة إلى أشخاص آخرين ليسوا آلهة حقيقية مستحقة للعبادة. نجد على سبيل المثال في سفر الخروج النص المشهور جدا، الخروج 7:1: فقال الرب لموسى، والرب هنا مقابلها يهوه، انظر أنا جعلتك إلها لفرعون
وهارون أخوك يكون نبيك. والمقابل لكلمة إلها كلمة إلهيم العبرية، والتي يتم ترجمتها عادة إلى لفظ الجلالة الله. نص آخر في سفر الخروج الإصحاح 4 العدد 16، وهو يكلم الشعب عنك، وهو يكون لك فما وأنت تكون له إلها. والكلمة العبرية المقابلة لإلها هي إلهيم. أيضا نجد في سفر المزامير المزمور 138 العدد الأول: لداود أحمدك من كل قلبي، قدام الآلهة أرنم لك. والمقابل لكلمة الآلهة إلهيم. أيضا في بداية المزمور 82 مزمور لآساف: الله قائم في مجمع الله في وسط الآلهة يقضي. لفظ الجلالة الله الأولى مقابلها إلهيم، في وسط الآلهة مقابلها إلهيم. أيضا في نفس المزمور 82 العدد المشهور جدا العدد السادس: أنا قلت إنكم آلهة وبنو العلي كلكم. والمقابل لكلمة آلهة إلهيم. ففي النهاية نقول اختصارا أن بعض الكلمات أو الأسماء التي يتم استخدامها للإشارة إلى الإله الخالق الإله الحقيقي المستحق للعبادة يتم استخدامها أيضا للإشارة لآخرين ليسوا آلهة حقيقية مستحقة للعبادة. وهكذا نجد في العهد القديم أن كلمة رئيسية يتم ترجمتها في العادة إلى لفظ الجلالة الله تم استخدامها في نصوص أخرى للإشارة إلى بعض المخلوقات الذين ليسوا آلهة حقيقية مستحقة للعبادة. وعند الانتقال للغة اليونانية، اللغة التي تم استخدامها لكتابة العهد الجديد سواء في العهد القديم اليوناني الترجمة السبعينية أو العهد الجديد اليوناني، تم استخدام لفظ ثيوس للإشارة للإله الحقيقي المستحق للعبادة وللإشارة إلى مخلوقات ليست آلهة حقيقية مستحقة للعبادة. ففي النهاية لا توجد كلمة يونانية في العهد الجديد اليوناني تم استخدامها بشكل حصري للإشارة للإله الحقيقي المستحق للعبادة، وقد تم استخدامها أيضا مع المسيح. نجد في العهد الجديد أن بعض النصوص قد تفهم بأن المسيح عليه السلام تم الإشارة له بأنه ثيوس، اللفظة اليونانية، لكن هذه اللفظة اليونانية ثيوس ليست لفظة حصرية للإشارة للإله الحقيقي المستحق للعبادة وحده، وإنما هذه اللفظة يتم استخدامها مع الإله الحقيقي ومع المخلوقات أيضا. هناك نقطة أخرى في غاية الأهمية يجب الإشارة إليها. نجد أحيانا كثيرة سواء في العهد الجديد اليوناني أو العهد القديم اليوناني محاولات للتفريق عند استخدام لفظ ثيوس بين الإشارة للإله الحقيقي المستحق للعبادة والإشارة إلى المخلوقات. هذه التفرقة تكون بإضافة أداة التعريف، بمعنى أن لفظ الثيوس في الغالب عندما تأتي معرفة فإن المقصود يكون الإله الحقيقي المستحق للعبادة، أما عندما تأتي لفظ الثيوس نكرة ففي الغالب لا يقصد الإله الحقيقي المستحق للعبادة، لكن يقصد شخص له سلطان من الله. ومع محاولات التفريق هذه نجد أنفسنا في ورطة في غاية الأهمية. هناك نص هام جدا في العهد الجديد يحتوي على لفظ الثيوس بأداة التعريف، ولكن هناك خلاف بين المسيحيين حول هذا النص. هل يتحدث هذا النص عن الله أم يتحدث عن الشيطان؟ ركز معي وتأمل هذه الإشكالية الرهيبة. هناك نص يحتوي على لفظ الثيوس بأداة التعريف، والمفترض أن لفظ الثيوس بأداة التعريف في العهد الجديد اليوناني أو العهد القديم اليوناني يأتي للإشارة إلى الإله الخالق، ولكننا نجد نص في العهد الجديد فيه لفظ الثيوس بأداة التعريف، ولكن مع ذلك هناك خلاف بين المسيحيين حول الشخص المقصود في النص. هل المقصود هو الله الإله الحقيقي المستحق للعبادة أم الشيطان؟ النص المقصود هو النص الموجود في رسالة بولس إلى أهل كورنثوس
الرسالة الثانية الإصحاح 4 العدد 4: الذين فيهم إله هذا الدهر قد أعمى أذهان غير المؤمنين لئلا تضيء لهم إنارة إنجيل مجد المسيح الذي هو صورة الله. النص اليوناني يقول إن هويس هوثيوس تو أيونوس، الذين فيهم هوثيوس تو أيونوس the God of this world. إذا نجد في النص لفظة ثيوس اليونانية معرفة بأداة التعريف هوثيوس، ومع ذلك نجد خلاف بين المسيحيين حول الشخص المقصود، هل هو الله الإله الحقيقي أم الشيطان؟ نجد أن تدرس يعقوب ملطي في البداية يفسر النص على أن الشخص المقصود هو الشيطان، ثم يشير إلى أن بعض الآباء يقولون بأن الشخص المقصود هو الله. فنجد في البداية العلة الأخرى لبقاء الإنجيل مكتوما بالنسبة للبعض هي تجاوبهم مع إله هذا الدهر الذي يعمي بصيرة غير المؤمنين الداخلية ويظلم فهمهم ويثير فيهم الإجحاف والعصيان لكي يبقوا تحت سلطان ظلمته في جهالة وتمرد ويحرموا من النور الإلهي. فبالتالي هو يتكلم عن شخص يريد أن يحرم هؤلاء من النور الإلهي، هو يقصد الشيطان. ثم يقول ماذا يعني بإله هذا الدهر سوى رئيس هذا العالم في يوحنا 16:11. وهناك لا يوجد خلاف بين المسيحيين أن النص المشار إليه في يوحنا 16:11 الشخص المقصود هو الشيطان، وأن رئيس هذا العالم هو الشيطان. وهكذا يعتقد بعض المسيحيين بأن عبارة إله هذا الدهر تعبير آخر للشيطان، مثل ما قال المسيح عنه بأنه رئيس هذا العالم. تدرس يعقوب ملطي يقول ويرى البعض أنه يقصد هنا الله نفسه، ويشير إلى كلام القديس يوحنا الذهبي الفم لا يشير إلى هذا العالم إلى الشيطان ولا إلى خالق آخر كما يقول أتباع ماني. وفي عبارة أخرى يقول إننا نؤكد أن هذه العبارة تتحدث لا عن الشيطان بل عن إله الكل. وكلام يوحنا ذهبي الفم دليل واضح أن كثيرين فهموا هذا النص بأن المقصود هو الشيطان، وكأن الغالبية العظمى من المفسرين المسيحيين المعاصرين يقولون بأن هذا النص المقصود به هو الشيطان، إله هذا الدهر هوثيوس تو أيونوس هو الشيطان. نجد في تفسير أنطونيوس فكري كلام واضح بأن المقصود هو الشيطان. يقول إله هذا الدهر في حالة التمرد الحالية التي يعيش فيها البشر في هذا الدهر نجدهم يعبدون إبليس رئيس هذا العالم كما أسماه المسيح في يوحنا 14:30 ويوحنا 16:11، ويسميه الرسول هنا إله هذا الدهر. وفي موضع آخر ويسمى إله هذا الدهر أيضا لأن سلطانه وقتي إذ أن هذا العالم سيزول. يعني هو يفهم بعبارة هذا الدهر بأن ألوهيته محدودة بزمن معين. أيضا في مقطع آخر يقول قد أعمى أذهان غير المؤمنين، هذا هو خداع إبليس إله هذا الدهر. المشكلة أن النص اليوناني يقول هو ثيوس تو أيونوس، أداة التعريف موجودة مع لفظ الجلالة ثيوس. تفسير أنطونيوس فكري وتدرس يعقوب ملطي تفاسير تابعة للكنيسة القبطية الأرثوذكسية. هناك أيضا تفاسير بروتستانتية تقول نفس الكلام. تفسير ناشد حنا للنص يقول الشيطان لا يريد أن الناس يخلصون. يبدأ تفسير النص بأن النص يتكلم عن الشيطان. في موضع آخر يقول هكذا الشيطان يضع غطاء على النور كي لا يراه الناس. فإذا إلى هذا الدهر أعمى أذهان غير المؤمنين، هذا هو فعل الشيطان. في تفسير ويليام ماكدونالد يقول الشيطان هو المجرم ويدعى هنا إله هذا الدهر. نجد أيضا في تفسير آدم كلارك باللغة الإنجليزية أنه يجد صعوبة شديدة
في أن يقول بأن هذا النص يتكلم عن الشيطان، لأن لفظة ثيوس اليونانية تأتي معرفة بأداة التعريف هو. آدم كلارك يقول: But who is meant by the God of this world? It is generally answered the same who is called the prince of this world. يعني يقول: من المقصود بعبارة إله هذا الدهر؟ يقول بأن المقصود هو نفس المقصود في عبارة رئيس هذا الزمان أو رئيس هذا العالم الموجود في يوحنا 16:11. ثم يقول: But the question recurs, who is the prince of this world? And the answer to both is Satan. يعني هو يقول أن إبليس هو المقصود في نص يوحنا 16:11 رئيس هذا العالم، وأن الغالبية العظمى أو بشكل عام يفهم أن لقب إله هذا الدهر هو لقب آخر لنفس المقصود في يوحنا 16:11 رئيس هذا العالم. ولا خلاف بين المسيحيين أن رئيس هذا العالم هو إبليس، إذن إله هذا الدهر هو إبليس. لكن آدم كلارك يقول: I must own I feel considerable reluctance to assign the epithet Hotheos the God to Satan. يعني هو شايف، أنا حاسس بعدم الراحة أو شايف أن هذا الأمر لا يجوز أن نقول أن النص الذي فيه ثيوس بأداة التعريف هوثيوس the God مقصود به الشيطان، وهذا لم يحدث للمسيح في العهد الجديد. إذن في النهاية نستطيع اختصار كل ما سبق في الآتي: لفظة ثيوس هي اللفظة اليونانية التي يتم استخدامها في العهد الجديد للإشارة إلى الإله، ولكن هناك محاولات للتفريق بين استخدام هذه اللفظة عند الإشارة لله الخالق الحقيقي المستحق للعبادة، وعند الإشارة إلى آخرين ليسوا آلهة حقيقية مستحقة للعبادة. وهذه محاولة للهروب من الإشكالية الأصلية، ألا وهي أن لفظة ثيوس يتم استخدامها للإشارة لله الحقيقي، ويتم استخدامها أيضا للإشارة لمخلوقات ليست آلهة حقيقية مستحقة للعبادة. محاولة التفريق في الإشارة بين الاثنين يكون باستخدام أداة التعريف، ولكننا نجد إشكالية أخرى أكبر، أن هناك نص يستخدم أداة التعريف مع لفظة ثيوس، ولكن مع ذلك هناك خلاف بين المسيحيين هل المقصود هو الله أم الشيطان. فبالتالي نقول في النهاية قاعدة ذهبية: حتى لو وجدنا نصا في العهد الجديد يقول بأن المسيح هو الله هوثيوس بأداة التعريف، فإن نفس المصطلح تم استخدامه مع الشيطان. نعود إلى النص الموجود في يوحنا 1:1. النص يقول: في البدء كان الكلمة، وكان الكلمة عند الله، وكان الكلمة الله. المشكلة الرئيسية في هذا النص هو ان المقطع الثالث الأخير من النص يستخدم لفظ ثيوس، ولكن النص اليوناني لا يحتوي على أداة تعريف. فالنص باللغة اليونانية يقول: ان أرخي ان هولوجوس، في بداية كان الكلمة، كاي هولوجوس ان بروستون ثيون، والكلمة كان عند الإله، كاي ثيوس إن هولوجوس، وإله كان الكلمة. فكلمة ثيوس الأخيرة لا تحتوي على أداة تعريف. ويجب الإشارة إلى نقطة في غاية الأهمية، أن بعض المسيحيين البسطاء يقولون بأن كلمة ثيوس في المقطع الأخير مكتوبة بحرف ثيتا كابيتال، حرف كبير، ولكن هذا التفريق بين الأحرف الكبيرة والأحرف الصغيرة لم يكن موجودا في المخطوطات القديمة. فكل المخطوطات القديمة مكتوبة كلها بأحرف كبيرة، ولا يوجد فرق بين حرف كبير وحرف صغير. في النهاية نجد أن بعض المسيحيين الذين لا يؤمنون بالثالوث، والذين لا يؤمنون بأن الابن من نفس جوهر الآب ومساوي له، يقولون أن هذا النص يتكلم عن المسيح، رغم أنه لا يوجد نص صريح يقول بأن المسيح هو الكلمة في العهد الجديد. لا يوجد نص صريح يقول بذلك، لكن نحن نتنزل. الذين لا يؤمنون بأن الابن من نفس جوهر الآب ومساوي له يقولون بأن هذا النص يعبر عن أن المسيح كائن إلهي
أو له سلطان إلهي، ولكنه ليس الله الإله الحقيقي المستحق للعبادة. وهكذا نجد في بعض المخطوطات والمصادر المسيحية أن هذا النص يتم ترجمته بصيغة النكرة، وإله كان الكلمة. على سبيل المثال نجد أن أقدم المخطوطات العربية القديمة لإنجيل يوحنا وأغلب المخطوطات العربية القديمة لإنجيل يوحنا تترجم الفقرة الأخيرة بصيغة النكرة. فهناك 7 مخطوطات عربية قديمة لإنجيل يوحنا تترجم هذا النص بصيغة النكرة. نستعرض هذه المخطوطات ال7 من الأقدم للأحدث. المخطوطة الأولى تقول: وإلها لم تزل الكلمة. ونجد أن هذه المخطوطات العربية أحيانا تترجم الكلمة بصيغة المذكر وأحيانا بصيغة المؤنث، رغم أن هولوجوس أو كلمة لوجوس اليونانية بصيغة المذكر. المخطوطة الثانية تقول: وإله لم تزل الكلمة بصيغة المؤنث. المخطوطة الثالثة تقول: وإلها كان الكلمة بصيغة المذكر. والمخطوطة الرابعة تقول: وإله لم تزل الكلمة بصيغة المؤنث. والمخطوطة الخامسة تقول: وإلها لم يزل الكلمة بصيغة المذكر. والمخطوطة السادسة تقول: والكلمة لم يزل إلها بصيغة المذكر. والمخطوطة السابعة والأخيرة تقول: والكلمة لم تزل إلها بصيغة المؤنث. لكن كل هذه المخطوطات تتفق على أن كلمة ثيوس جاءت بصيغة النكرة، وهكذا تم ترجمتها إلى اللغة العربية بصيغة النكرة. نجد أيضا أن النص القبطي لإنجيل يوحنا يذكر العبارة بأداة التنكير، وهذه النقطة في غاية الأهمية. هناك في اللغة الإنجليزية أداة تعريف وأداة تنكير. indefinite article أداة تنكير. فأستطيع أن أقول على سبيل المثال a car، وأستطيع أن أقول the car بأداة تعريف، a car بأداة تنكير indefinite article. وهكذا نجد أن النص القبطي يضع أداة تنكير قبل الكلمة القبطية المقابلة للفظة ثيوس. فإذا فتحنا مع بعض نص العهد الجديد القبطي باللهجة البحيرية أو اللهجة البحرية، على كل حال هذا هو النص القبطي. ونجد في الترجمة الإنجليزية and God ما بين قوسين indefinite article was the word، بمعنى أن الكلمة التي يتم ترجمتها إلى God أو إله بغض النظر عن capital أو small، لأن هذا غير موجود في المخطوطات، هناك أداة تنكير قبل هذه الكلمة القبطية المقابلة للفظة ثيوس. وهكذا عند الاطلاع على بعض النسخ العربية التي تحوي على ترجمة عربية للنص القبطي، نجد أن النص يتم ترجمته إلى وإلها كان الكلمة. وهنا نأتي إلى التحريف البشع الذي قامت به جمعية الكتاب المقدس في مصر. جمعية الكتاب المقدس في مصر أو دار الكتاب المقدس قامت بإصدار هذه النسخة، نسخة العهد الجديد قبطي عربي، وهذه الطبعة من عام 2017 ميلادية، يعني من العام الماضي فقط. عندما نقوم بفتح هذه النسخة على بداية إنجيل يوحنا نجد أنهم وضعوا في الترجمة العربية أن المقطع الأخير يقول: وكان الكلمة الله، رغم أن النص القبطي يحتوي على أداة تنكير. هذه الترجمة التي نجدها في هذه النسخة مخالفة لترجمات أخرى من نسخ أقدم لترجمة عربية من النص القبطي. فعندي نسخة قام بإصدارها القس شنودة ماهر إسحاق. في بداية هذه النسخة نجد أن الترجمة تقول: وإلها كان الكلمة. كذلك إصدار آخر مكتوب الإنجيل المقدس حسب متى ومرقس ولوقا ويوحنا في اللغة القبطية واللغة العربية، نجد أنها ترجمت النص أيضا بنفس الطريقة بالنكرة،
وإلها كان الكلمة. وعند مقارنة النص القبطي الموجود في النسخة الإنجليزية والموجود في هذه النسخ القبطية نجد أن النص القبطي واحد بنفس أداة التنكير. إذن هذه جريمة تحريف بشعة قامت بها دار الكتاب المقدس أو جمعية الكتاب المقدس في مصر من أجل محاولة إخفاء هذه الحقيقة، أن النص القبطي لا يقول وكان الكلمة الله، وإنما يقول وإلها كان الكلمة. في النهاية نجد أن ترجمة شهود يهوه باسم العالم الجديد، اسم الترجمة الخاصة بهم، هي الترجمة الوحيدة تقريبا المعاصرة التي ما زالت تحتفظ بالنص بهذه الصيغة النكرة. وهكذا نجد أن النص في ترجمتهم العربية تقول وكان الكلمة إلها، ونجد أيضا في ترجمتهم الإنجليزية and the word was a God. ولا يستطيع المسيحي أن يحتج علينا بأن الغالبية العظمى من الترجمات تترجم النص إلى الله بالتعريف وليس بالتذكير، لأن هذه الترجمات لا تزيل الخلاف المبني على النص اليوناني. وبالتأكيد الترجمات العربية الموجودة في المخطوطات القديمة أقدم وأصح، والنص الموجود في المخطوطات القبطية أقدم وأصح من كل الترجمات المعاصرة. إذن في النهاية نؤكد على أن المسيحي لا يستطيع أن يقول إن نص يوحنا 1:1 في البدء كان الكلمة وكان الكلمة عند الله وكان الكلمة الله، لا يستطيع أن يقول بشكل قطعي أن هذا النص يعلم بأن المسيح هو الله. أولا النص لا يتكلم عن المسيح إنما يتكلم عن الكلمة. لا يوجد تعليم صريح في العهد الجديد بأن المسيح هو الكلمة، والنص يحتوي على خلاف مشهور جدا حول الترجمة. هل الكلمة هي الله أم الكلمة إله أو كائن إلهي أو له سلطان إلهي؟ أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في الفيديوهات القادمة سنناقش نصوص أخرى يدعي فيها المسيحيون أن العهد الجديد يعلم بأن المسيح هو الله. إذا حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تشارك هذا الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. وإذا كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى هذه القناة فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.